اتجوز، شو بدي اتجوز؟ ليه بدي اتجوز؟ ايه. ليه بدي اتجوز؟ لا قلت بهاي. لا لا شو بدي اتجوز؟ قاعد اتجوز اسي خلص بعدني صغير. لا بعدك، لا بدي احط لك مصاصة بعد. ايه بدك اتجوز يعني؟ ايه بدك تتجوز. ايه ستي مراحب، كيفك يا بابا؟ كيفك انت منيح؟ تمام الحمد لله. ليكي شو بتضلي تقولي لي انت بدك؟ بدي جوزك. بدك تجوزيني؟ ايه. ايه ليه؟ بتجيب لي اولاد. ماشي. وافرح فيك. خلص ليكي هلا عملت غنية اسمها كل اثنين، هي غنية للاعراس. ايه. شو بدك احلى من هيك؟ لا ليش رح تجيب لك، رح تجيب لك اولاد هالغنية؟ بغني منيحة منيحة. لا. ايه ليك اكلت لي الفارة ثيابي لك. شايفة؟ لا لكن طلع من ورا شوفي. ما خلت شي فيها. عم بعيونها بعد جديدة ضيعانة. الله ينعاد عليك يا ستي. ها جنبك قلب القلب.